لو حياتك اتحولت لساحة حرب نفسية، لو بتحس انك دايما الغلطان، ولو شكيت في احساسك وفي مشاعرك وفي عقلك نفسه، يبقى انت في علاقة مع نرجسي. هنا في جحيم النرجسية هتفهم اللعبة اللي بيلعبها، وهتكشف الخدع اللي بيستخدمها علشان يسيطر عليك. بس الأهم، هنساعدك تسترد نفسك من وسط الدمار اللي غرقك فيه. تابع معانا، لأن المعرفة هي أول خطوة للخروج من الجحيم. دايما هتلاقيه بيقولك أنا الوحيد اللي هيحبك بالشكل ده، بس في نفس الوقت بيخليك تحس إنك مالكش قيمة. عارف اللعبة دي اسمها أنا مميز وإنت عادي. بس اللي ما يعرفوش إنك إنت اللي مش قابل للاستبدال، وإن هو مجرد نسخة بتتكرر. قبل ما نبدأ موضوعنا النهاردة، حابب أفكركم إني بقدم جلسات استشارات أونلاين لأي حد محتاج دعم أو بيمر بعلاقة مؤذية أو صراع نفسي صعب. تفاصيل هتلاقوها في وصف الفيديو. لكن خليني أوضح نقطة مهمة قبل ما نكمل. أنا ممكن أتكلم طول الحلقة بصيغة المذكر علشان أوصل المعلومة بشكل أسهل أو أسرع، لكن لازم تبقوا عارفين إن الكلام عن النرجسية مش مربوط بجنس معين. يعني النرجسي ممكن يكون راجل وممكن يكون ست، وكل اللي بنقوله هنا ينطبق على الاتنين من غير استثناء. النرجسي عمره ما هيقلل منك صدفة، هو بيعمل كده لهدف واضح ومقصود، انه يسيطر عليك، لانه مش بيشوفك مجرد شخص في حياته، هو بيشوفك أداة، وسيلة بيستخدمها علشان يحس بالتفوق والتحكم وبالقيمة، حتى لو ده كان على حسابك. يبدأ يحطك في مواقف تحسسك انك مش كفاية، او انك اقل، او انك دايما غلط. بتلاقيه يسخف من رأيك، يضحك على طريقتك، يتجاهلك لما بتتكلم، او يقلب عليك الكلام كأنك اللي دايما السبب في المشاكل. الهدف من كل ده انه يكسر صورتك عن نفسك، ويزرع جواك شك دائم في كل حاجة فيك، رأيك واحساسك وذوقك وقيمتك وحتى استحقاقك للحب. كل ما بينجح في ده، كل ما يكون سهل عليه يسيطر عليك اكتر، لانك في اللحظة اللي بتشك فيها في نفسك هتفضل دايما تدور على رضاه، على اشارات منه تقول انك لسه مقبول، لسه محبوب. تبقى بتتحرك دايما حواليه زي ما تكون على قشر بيض، خايف تغلط، خايف تزعله، خايف يتخلى عنك. وده بالظبط اللي هو عايزه، انك تبقى تابع مش شريك. وفي وسط ده كله النرجسي بيلبس دور تاني خطير جدا، دور الشخص الفريد اللي عمره ما هتلاقي زيه. في الأول ممكن يبقى ساحر، بيهتم بيك بطريقة محدش قبله عملها، بيقولك كلام يبهرك من جوه، يقدم حاجات تبان إنها استثنائية، تفتكر ساعتها إنك لقيت توأم الروح، الشخص اللي مفيش منه اتنين، اللي بيعرفك وبيفهمك وبيحبك بطريقة ما حصلتش. بس الحقيقة ده كله مدروس، متعمد، علشان تتعلق، علشان تصدق إنك وقعت في حب نادر. ولما بتتعلق يبدأ ياخد خطوة لورا، ينسحب تدريجي، يديك القليل بس يخليك فاكر الكتير، يديلك فتات من الاهتمام علشان تفضل تطارد اللحظة الأولى اللي حسيت فيها إنه كان فعلا فريد. وفي نفس الوقت اللي بيغذي فيه إحساسك إنه شخص مميز، بيعاملك كأنك أنت العادي، كأنك سهل تتعوض. تلاقيه يقولك بشكل مباشر أو غير مباشر إنك مش فارق، وإنه بيقدر يلاقي بديلك بسهولة، أو حتى يلمح إنه عنده بدايل، فتلاقي نفسك في صراع داخلي. هو فعلا بيحبني ولا شايفني مجرد اسم في لستة الناس اللي بيعدي عليهم؟ هو حقيقي زي ما ظهر في البداية ولا دي كانت تمثيلية؟ كل الأسئلة دي بتفضل تلف في دماغك وتخليك تتمسك بيه أكتر، علشان تسترجع النسخة الاستثنائية اللي شفتها منه في الأول. وده بالظبط اللي هو عايزه، لأنه في الحقيقة هو مش فريد ولا حاجة، هو ممثل بارع في دور الفريد، إنما أنت اللي كنت صادق، واللي اديت، واللي كنت على حقيقتك. أنت اللي مميز، وده اللي بيخوفه وبيخليه يحاول يقلل منك بكل الطرق. الحقيقة اللي النرجسي عارفها كويس جدا، حتى لو عمره ما اعترف بيها، هي انه هو اللي قابل للاستبدال مش انت. هو اللي بيغير وشه وطباعه وشخصيته حسب المصلحة، هو اللي ما عندوش حاجة حقيقية يقدمها. وعلشان كده بيحاول بكل الطرق يخليك تصدق العكس. كل ما يفضل يقولك او يلمح انك سهل تتعوض، بيكون في الحقيقة هو اللي عارف جواه انه فاضي، وانه ما ينفعش يتبني عليه علاقة حقيقية او مستقبل. النرجسي مش بيقدر يكون علاقة صحية طويلة المدى، لأنه ببساطة مش بني آدم ثابت، ما بيعرفش يكون صادق أو ملتزم أو شفاف أو حتى متزن عاطفيا. اللي بيعرفه هو قصف الحب، يعرف يدخل حياتك زي الإعصار، يبهرك، يدوخك، يديلك جرعة حب مكثفة شبه المخدر، وبعدها بينسحب. بيبدأ وقتها السيناريو الكلاسيكي بتاعه، يقلل منك بالتدريج، يخليك تحس إنك غلط، إنك اتغيرت، أو إنك السبب في اللي بيحصل. بعدها بيختفي، ينسحب فجأة من غير تفسير، من غير ما يفهمك حصل ايه. ممكن يتجاهلك، ممكن يختفي جسديا، وممكن يفضل موجود بس بارد وساكت ومتغير. وكل ده معمول بحرفنة، لانه عارف ان الانسحاب المفاجئ ده هيخلي دماغك
تولع بأسئلة ملهاش إجابات، هيخليك تلوم نفسك وتفتش في كل تصرفاتك كأنك أنت السبب في إنه اختفى. الانسحاب الغامض ده مش مجرد تصرف عشوائي، ولكن دي أداة من أدوات السيطرة. هو بيقلل منك في الأول وبيكسرك من جواك، وبعدين يختفي علشان يفضل هو الوحيد اللي مالك مفاتيح العلاقة، يخليك دايما تحت رحمة ظهوره واختفائه. تبدأ العلاقة مثالية كلها وعود واهتمام ودفى، وبعدين تتحول لجحيم، برود، تقليل وخصام وتجاهل، وفي الآخر اختفاء. هو ماشي على خطة واضحة، يشدك ويتملكك وبعدها يسيبك تايه لوحدك بس لسه متعلق بيه. وكل ده بيحصل علشان يحتفظ بالسلطة النفسية والعاطفية على قلبك وعقلك حتى وهو مش موجود. هو عايز يفضل عايش جواك كظل، كوجع، كعلامة استفهام. اللي يمكن ما تكونش واخد بالك منه هو ان النرجسي بيختفي جسديا بس بيحاول يفضل مسيطر عليك نفسيا. عايزك تفضل تسأل هو راح فين؟ يا ترى انا عملت ايه؟ ازاي اقدر ارجعه؟ وده اللي بيغذيه وبيخليه يحس انه لسه موجود، لسه مسيطر، لسه الاهم. بس في الحقيقة الشخص اللي بينسحب وقت ما يحب ويرجع وقت ما يحب ويقلل منك بدل ما بيبنيك ويقلل منك على طول الخط، هو شخص ما يستاهلش ثانية من تفكيرك ولا لحظة من مشاعرك. النرجسي دايما شاطر في الكلام الكبير، بيبيع لك وعود ضخمة، بيرسم لك صورة وردية للمستقبل، يوهمك انك اخيرا لقيت الشخص اللي هيعمل لك اللي عمرك ما شفته. ممكن يقول لك انا عمري ما حبيت زي كده قبل كده، او انا وانت هنعيش حياة ما حدش عايشها، او حتى يوعدك بالزواج او الاستقرار او الدعم الغير مشروط. وقتها انت بتصدق، لان الكلام بيكون خارج من شخص شايف فيه اهتمام، احساس واحتواء. لكن الحقيقة ان كل ده مجرد هوى، مفيش منها حاجة بتمشي خطوة واحدة لقدام. الوعود دي كانت طعم، وسيلة للتعلق مش للتنفيذ. بعد شوية بتلاقيه يبدأ ينسحب من الكلام اللي قاله أو يطنش وكأن مفيش حاجة اتقالت أصلا. وعلشان ما يخسركش مرة واحدة يبدأ يديلك فتات من الاهتمام، حاجة بسيطة تخليك تحس إن لسه في أمل، رسالة سريعة، مجاملة سطحية، لحظة حنية كده بالصدفة، حاجة ترجعك لحالة الاحتمال، تخليك تستنى أكتر وتتحمل أكتر وتبرر أكتر لأنك متمسك باللي وعدك بيه في الأول، بتراهن عليه ضد كل الأوجاع اللي بعد كده. في وسط كل ده هو بيزرع فيك فكرة إنك قابل للاستبدال، وإن هو جوهرة نادرة، بيحب يلعب دور الشخص اللي أعلى منك، اللي فاهم أكتر، اللي الناس كلها بتتمناه، اللي صعب يتعوض. يعاملك أحيانا ببرود، يلمح إنه يقدر يلاقي حد غيرك بسهولة، أو حتى يقارنك بحد تاني بطريقة مهينة. الهدف مش بس إنه يحس إنه مهم، الهدف إنه يخليك أنت تحس إنك مش كفاية، يخليك تخاف تمشي وتشك إنك تستحق حد أفضل وتفضل متمسك بيه حتى وأنت موجوع. بس الحقيقة اللي بيخاف يعترف بيها إنه عارف إنك أنت اللي فريد، عارف إنك مش سهل ولا أي حد يقدر يعوضك. هو ممكن يحاول يلاقي حد شبهك، حد عنده نفس الصفات أو النقاء أو الحنية، بس عمره ما هيلاقيك. ممكن كمان يحاول يقلدك، يلبس شخصيتك، يتكلم بطريقتك، كأنه بيخلق منك نسخة جديدة يقدر يتحكم فيها من غير ما تحسسه بعقده أو ضعفه. لكن رغم كل المحاولات هو ما بيعرفش، لأن الجوهر مش بيتقلد، النية الصافية مش بتتصنع. هو عارف ده، وعلشان كده بيحاول يقلل منك قبل ما تكشف حقيقته وتعرف قيمة نفسك. بيحاول يكسر جناحاتك علشان ما تطيرش بعيد، بس لو عرفت الحقيقة كل اللعبة بتقع، وكل قناعه بيتكسر، وكل تمثيله ما بيبقاش له أي معنى. لما النرجسي بيلاقيك بدأت تبعد عنه أو تبطل ترد على لعبته أو حتى تحاول تتعافى وتعيش من غيره، ممكن يحصل له شيء غريب جدا. بتلاقيه راجع، بس مش راجع بشخصيته الحقيقية، ولكن بيرجع بشخصية جديدة تماما، لابس وش جديد، لابس قناع التغيير. تلاقيه بيحاول يظهر قدامك كأنه اتغير، بقى ناضج، واعي، مهتم، بيعترف بغلطه وبيوعدك انه هيكون مختلف المرة دي. بيقول لك كلام كنت بتحلم تسمعه، بيعتذر باعتذار شكله صادق ويمكن يبكي كمان. بس الحقيقة كل ده تمثيل متقن. هو مش راجع لأنه اتغير، هو راجع لأنه خسر السيطرة عليك، عايز يرجع يمسك الخيط من تاني. في اللحظة دي هو بيختبرك، بيشوفك هل لسه بتصدقه، هل لسه بتتعلق بالأمل اللي وعدك بيه زمان، هل هتنخدع بالشخصية الجديدة اللي لبسها مخصوص علشانك. هو عارف إنك شفت وشه الحقيقي، بس بيعتمد على حاجتين: أولهم إنه ممكن تكون لسه بتحبه، التاني إنك ممكن تكون نسيت حجم الأذى اللي سببه لك. علشان كده بيراهن على نقطة ضعفك العاطفية وبيحاول يكسرك من جديد. بس لو بصيت كويس هتكتشف إن مشكلته عمرها ما كانت فيك، مش أنت السبب في اللي حصل، ولا أنت اللي محتاج تتغير. هو عنده صراع داخلي مع نفسه، هو مش بيحب نفسه أصلا،
النرجسي بيعيش في حالة رفض لنفسه، مش بيطيق يشوف ضعفه، وبدل ما بيواجهه بيحاول يدفنه من خلال السيطرة على اللي حواليه. بيحب يحس ان هو الأقوى والأذكى والمسيطر واللي الكل بيدور على رضاه. فلما تيجي انت وترفض تلعب الدور ده، لما بتقول كفاية، لما بتعامله على حقيقته، بيتجنن. مش لأنه فقدك كشخص، لكن لأنه فقد الإحساس بالتحكم فيك. وده اللي بيخليه يتفنن جدا في تغيير وشه ويبدل أقنعته حسب المكان والموقف والجمهور. النرجسي ممكن يظهر انه اكتر حد واطيب حد ممكن يساعد الناس ويصلي، ويظهر بصورة المتدين الخدوم. في البيت ممكن يكون كابوس، صوته عالي، عصبي وبارد ومؤذي نفسيا وجسديا. ولما بيكون مع اصحابه بيكون الشخص اللي بيضحك الكل، دمه خفيف، اجتماعي، ظريف. وكل ده مقصود لانه محتاج كل فئة من الناس تشوفه بالشكل اللي بيخدم صورته قدامهم، واللي بيخليه يبعد عن شكله الحقيقي. بس القناع ما بيقعش غير مع الناس القريبة بجد، اللي شافوه في لحظات ضعفه وغضبه وكبريائه المجروح ونرجسيته المكشوفة. القناع بيقع معاك، علشان كده بيحاول يلبس واحد جديد لما بيرجع لك، على أمل إنك تنسى وتصدق من أول وجديد. بس لو أنت شفت الوش الحقيقي مرة، صدقني مفيش قناع هيقنعك تاني. أكتر لحظة بتحصل فيها نقلة حقيقية في علاقتك بالنرجسي هي اللحظة اللي بيقع فيها القناع، اللحظة اللي بتشوف فيها وشه الحقيقي من غير أي تجميل، من غير أي تمثيل، من غير تمثيل، من غير كلام حلو مغلف بسم. اللحظة اللي بيتهور فيها يبان ضعفه، أو تكتشف كذبة كانت مستخبية من زمان، أو يعمل تصرف مش قادر يغطي عليه. اللحظة دي بتفتح عينيك على حقيقة صادمة، إن الشخص اللي كنت بتحبه أو على الأقل بتديله مساحة في حياتك هو في الحقيقة حد تاني خالص، حد ما يعرفش يحب وما بيعرفش يدي وما بيعرفش يكون صادق حتى مع نفسه. ومن اللحظة دي كل حاجة بتتغير. بيحاول يلبس وشوش جديدة، يتقمص شخصيات مختلفة. يمكن ترجع وتصدق، لكنك مش بتصدق، مش لأنك بقيت قاسي، ولكن لأنك شفت اللي ورا الموضوع كله، شفت الغش، شفت التلاعب، شفت السم وهو لابس قناع. والمشكلة بالنسبة له إنه مهما حاول يرجع يمثل، أنت جواك بتقارن بين التمثيل ده وبين الحقيقة اللي شفتها. ومش سهل أبدا إنك تقتنع بعد ما كل الأوراق اتكشفت. الحقيقة إن النرجسي بيعيش في فوضى داخلية طول الوقت، جواه صراع ونقص وألم مش بيعترف بيه. كل حياته عبارة عن محاولة إنه يغطي على الفوضى دي بقصص وصور ومظاهر، بس دايما بيغلط غلطة بتفضحه. وعلشان ما يكونش لوحده وسط الزحمة اللي جواه دي، لازم يسحب كل اللي حواليه معاه لنفس الفوضى. عايزك تشك في نفسك، في إحساسك، في واقعك، علشان تكون زيه تايه. بس اللحظة اللي انت بتخرج فيها من دايرة الفوضى دي وتقف على رجليك، ساعتها انت بقيت حر، وهو بقى أضعف من انه يرجعك. وكل مرة يقولك أو يلمح انك قابل للاستبدال، أو يتجاهلك كأنك ما بقيتش فارق، أو يحاول يبين انه لقى غيرك في ثانية، اعرف ان ده مش دليل انك قليل. بالعكس، ده معناه انك وجعته، انك مش قابل للاستبدال فعلا، وانه بيحاول بكل طريقة يعالج نقطة ضعف عمره ما عرف يواجهها، انه مش كفاية، وانه بيخسر الناس الحقيقية اللي بتشوفه على حقيقته. علشان كده بيحاول يعوض ويقلدك، يدور على حد يشبهك، بس مش بيعرف. لان اللي بيخرج من دايرة النرجسي بيمشي وهو سايب فراغ، والنرجسي بيكره الفراغ، لانه بيفكره بانه فقد شخص حقيقي وانه ما قدرش يحتفظ بيه. خليك فاكر دايما، اللي بيحاول يقنعك انك مالكش قيمة هو اكتر حد بيخاف من انك تكتشف قيمتك الحقيقية. ما تستناش منه اعتراف، هو مش هيعترف، بس انت مش محتاج اعترافه اصلا. لانك لما بتعرف انت مين، هتشوف هو قد ايه صغير قدامك. اوعى تقع في فخ النرجسي، هو عايزك تصدق الكذبة، بس انت تستاهل الحقيقة. لو الفيديو لمسك او حسيت انه بيحكي حكايتك، ما تترددش تشاركه مع اللي محتاج يسمع الكلام ده. وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة علشان تفضل دايما سابق بخطوة في معركتك مع النرجسي. خليك فاكر دايما، مشكلتك مش انك انكسرت، مشكلتك انك لسه بتلملم نفسك من جحيم ما كانش ذنبك. بس صدقني، كل مرة بتفهم اكتر بتقوى اكتر. ولحد ما نتقابل في الفيديو الجاي، اشوفكم على خير.